السلام عليكم، هلا والله شباب. شلون تستخدم كوبونات او قسائم التخفيضات اللي هي تجيك على تطبيق بلي؟ تدخل على التخفيضات والجوائز. شلون؟ اول شي، ثواني، هذه الواجهة، تدخل على التاكسي، تجي على هذه اللي على اليسار، على شي تدخل عليها، تجي هنا التخفيضات والجوائز، عندك المكافآت. هذا الكوبون اللي قدامكم، اضغط على نسخ، النسخ حاليا تطلع من عنده. خلصنا، تحدد موقعك، تأكيد نقطة الانطلاق. فرضا نريد نروح لهنا، شوف شد الكروة، الكروة اللي هي 3.25، 3000.25. تجي هنا تنطي هذا الرمز، تلقاه هو، انت بس تنسخه، تلقائيا راح تلقاه برمز التخفيض. تنطي تثبيت، تم تسجيل. شوف الفرق اللي صار، اللي هو من 2500 ل3.25، الفرق صار تقريبا 750 دينار. من تنطي طلب توفير راح يجيك تاكسي، مثل ما تشوفون راح يطلع لك يتم البحث، انقبل. العفو، نلغي غير رحلة. ايش نختار؟ والله استحي من السائق، عيب السائق. لا العفو، نريد تعديل تفاصيل الرحلة، نعتذر من السائق. هنا التاكسي صار عندك 2.5، يوصلك بكروت 2500، يعني هاي اتوقع كروتها ما تقل عن 5000 من هذا المكان، يعني باعتبار فد 2 كيلو او 3 كيلومتر، 5 كيلومتر. وين احنا هسه؟ ميسان، ميسان كروتها 4000 دينار. يعني انت بس تخيل المسافة اللي هي هاي 2500، ما معقولة. فالخصم شلون راح يصير؟ الخصم راح يوصل للسائق اللي هو سائق التاكسي، الكابتن، راح يجيك الكروة يمه قد تطلع؟ 3000.25، يقبلها. من يوصل لك راح يجي الخصم بعدين، يعني تصعد وياه، توصل للمكان اللي هو هاي الوجهة. من توصل ايش راح يطلع للسائق؟ استلم من الزبون 2500. زين، الباقي وين راح يروح؟ الباقي اللي راح يجي هو 750، من يستلمها؟ يستلمها من الشركة، الشركة هي اللي تتحمل مسؤولية الخصم. فبهاي الحالة هذا الخصم قدامكم مثل ما تشوفون. فيعني لو طالبان plus اللي هي كراويها تصير اغلى، راحة اكثر مثل ما كاتبين، تجيك سيارة احدث، سيارة نظيفة، سيارة بها تبريد بايام الصيف، بها تدفئة بايام الشتاء. وهاي طريقة الاستخدام كوبون الخصم، وشكرا.